قبيل محرز كان يقول اليوم ما نقدروش نحكموا على يوتيوب، ما راهوش معيار، كاين ناس. انت لازم تجاوبيه لانه انت اللي راكي مهتمة بهذا الجانب، مواقع التواصل الاجتماعي. قلت يقدروا يسبونسوريزي في اليوتيوب، ما كاش هذه، كاينه في فيسبوك، كاينه في انستغرام، تقدر تسبونسوريزي، تخلص دراهم باش تبان، بصح في يوتيوب لا لا. يوتيوب la seule plateforme اللي ما فيهاش، تقدرش تخلص باش تبان هذيك la vidéo. كي بوستيو la page، من خلال la page يحطوا le lien. oui bien sûr، يعني معاك، بصح في اليوتيوب شغل هذيك tendance، شغل الشعب شحال شاف، ما تقدرش تشري les vues، ما تشريش les vues تاع الناس، بصح في انستغرام فيسبوك تشري les vues، تشري les j'aime، تشري les abonnés. صح، وكاين بزاف الناس شراو les abonnés ولاو نجوم وداوهم الدراما، داوهم للسينما. مانيش نهضر على ايناس، بصح انت ايناس في رايك اليوم وليتي نجمه بعد ما تعرفتي وتشهرتي في مواقع التواصل الاجتماعي، ولا انت عندك موهبة التمثيل والتقديم؟ Alors bon، انا déjà راني contre هادو اللي يشريو les abonnés، ولا الشعب يحبك يحبك directement، ماشي déjà هادو c'est des trucs خياليين، ماشي c'est pas c'est virtuel، ماشي حقيقيه. le vrai l'amour تاع المشاهدين هي كي تخرج برا ويعقلوك، ماشي تقدر تكون عندك des millions d'abonnés في انستغرام، كي تخرج برا ما القط ما يعرفكش. Donc je préfère ما يكونوش عندي les abonnés بزاف، يكونوا هذوك يحبوني بزاف وماشي لي شوية شويه. معليش نعطيك برك حاجه، كيفاش تعرف les gens اللي ماشي شارين les followers؟ ولا كي تشوف زعما كي يحط فوتو ولا كي يحط post اي حاجه، تشوف les j'aime و les commentaires تاع les gens. Voilà. تشوف l'impact تاع les gens. اذا كاين des gens اللي شاريين les abonnés، تلقى ما عندوش بزاف les j'aime، ما عندوش بزاف les commentaires، ما عندوش بزاف، parce que شاري les abonnés ماشي خياليين، ما همش حي، parce que les commentaires تشريهم ما يتفاعلوش. قلت لكم باللي هذه التقنيات تعرفها غير اميره. ما يتفاعلوش. معاه تعطينا عليها دروس. باش برك نسيتيها ولا. وكاين aussi، اسمح لي، كاين aussi فنانين شراو des abonnés وشوفوا عندهم des يطلعوا في نهار مليون ولا. Voilà، مليون. حرت هذاك النهار في سمانه يطلعوا 100,000، انا قلت لهم. موني موني، لازم تخلصي باش يطلعوا لك. لا، انا ما نخلصش.